السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد، روتين جديد وشهيوات جداد. اليوم نشارك معكم الروتين خفيف وسهل بحال دائما، كما قلت لكم دائما، يعني ما كنديرش شي حاجة اللي صعيبة ولا كيكونش في الدار. اي حاجة كتكون في الدار كنقضيو بها ما بلا ما نبقى نكلفوا على راسنا. الانسان خصو غير يعرف كيفاش يسير الدار، كيفاش يوجد الشهيوات. عندي هنا ال flan، عندي جوج ديال الباني، نتوما ديروا اي flan بغيتو. عندي معلقه ديال سنيده، عندي العصير ديال الليمون، درت 6 ديال الليمونات، المهم ما عبرتوش، درت على عيني وميزاني وصافي. هذه المرحلة الاولى ديال ال flan نوجدو هو الاول باش كياخذ الوقت، باش كيجمد، باش كيبرد، خليه على خاطرو. من نوجد هاد ال flan عاد نشارك معكم الفطور خفيف. نديرو الطويجين عاوتاني، ولفت الطويجين، لا ما كانش دابا الطويجين في الفطور راه ما كاينش الفطور. صافي نشارك معكم شي حاجة اخرى، باقي الصراحة ما عرفتش نوجد، ولكن اي حاجة غنشاركها معكم. اللي عارفه هو ال flan والطاجين، الحريره. باقي عندي الصوبه من البارح، ما غنديرهاش اليوم، ما غندير لا حريره لا والو. ندير الطويجين ونشوف شنو غندير اخر وال flan. يلا، اللي اول مرة كتشوف القناة ما تنساش الجرس وال like وشي تعليق يكون زوين. تفرجوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الشهيوات اللي غنوجد. صافي كنحط كاسرونه فوق البوطه، كنبقى نحرك، صافي كنبقى نحرك حتى كيبقى يطيب، يبقى يغلي. صافي كنجيب الكيسان، كنشوف شي moule ولا شي طبسيل يكون شوية غارق شوية. المهم انا كملت غير بالخروق الفوطاج باش يجيو مايلين. دابا غنجيب ال flan، نحاول نكب ما يتهرقش باش يجي مقاد. بهذا الشكل هذا، خصني نبعد شوية باش تشوفوا مزيان باش كيجي مايل. صافي نقلب التليفون لهذا الشيء باش يقدر يبان مزيان. صافي بهذا الشكل. واو. صافي كبيت عمرت الكيسان كاملين، شاط واحد شوية درتو فواحد الكويس صغيور. كويس هما كيجيو، غنخليهم دابا نغطيهم ونخليهم حتى يبرد مزيان عاد نكمل المرحلة الثانية. صافي خليت هاد ال flan كيجمد كيبرد، ها هو بدا كيجمد شوية، ها باقي كيتحرك ولكن ماشي بزاف، وخليته كيجمد. مشيت وجدت عميرة ديال الخبيزات باش ما كنضيعش الوقت، كنخلي الحاجة تخمر ولا ترتاح، كنمشي انا نقضي الشغل الاخر. غندير الخبيزات بالخضره وندير الطون، ما غندير لا دجاج لا كفته، حيت غندير الطاجين باللحم، ما بغيتش ندير اللحم والدجاج. عندي هنا فزكت الزبيب والبرقوق اللي غندير مع اللحم. الحيمات، واحد الحيمات صغيورين، ماشي تسمعوا اللحم تقولوا اللحم. المهم كنبنوا الطاجين، كندير واحد شوية من الدراري ما كياكلوش الطاجين مع الفطور، ما عارفين الدراري الصغار ما عندهمش مع هذا الشيء هذا. انا وراجلي كندير هذاك الشيء على قدنا، ما كان كيشيط ما كيخصنا، المهم كيجي هو هذاك باش بلا لا شاط غيتلاح. اللهم ناكلو على قدنا، طيبو جوج مرات ثلاثة، احسن ما نطيبوه في مرة ونص يتلاوح ونص ناكلوه. صافي دابا غنمشي غنعجن، نخلي الخبز يخمر وعاد غندير نشارك معكم العجينة ديال الخبيزات. دابا غنجيب الحليب وغنجيب مايزينا باش نوجد الخليطه الثانية ديال ال flan. غنديرو بمايزينا والحليب وبنانه. صافي غنجي نكمل هاد ال flan. عندي هنا بنانه معسه مزيان، نخليها حتى الاخر. عندي هنا نص لتر ديال الحليب، عندي جوج معالق ديال المايزينا ومعلقة ديال سنيده. صافي غنخدم هادو مزيان، عاد نحطهم فوق البوطه باش ما كيتجمعوش، ما يديروش هذيك الحبيبات. صافي، حيدت الحليب من فوق البوطه. دابا غندير هاد البنانه ونحركها مزيان، نطلقها. صافي، نخلي شوية يدفى، شوية يبرد هنا كرونا، عاد نحط في الكيسان. صافي، غنكب. هلا دابا نخليه يبرد شوية، عاد نحطو شوية في الثلاجة يزيد يبرد مزيان. هذا كنخليه حتى السحور، ما كنحطوش مع الفطور، غير وجدتو بكري اليوم حيت كيدي الوقت بزاف. ملي كندير ال flan عادي كنوجدو بالليل. صافي، درتهم في هاد الطاوه هادي وغندخلهم الثلاجة، نخليهم يزيدو يبردو. يلاه نمشيو نكملو الفيديو ديالنا والشهيوات للفطور. صافي، غندير العجينة ديال الخبيزه. عندي هنا معلقه كبيرة ديال الحليب ديال الغبرة، عندي سنيده والخميره، عندي كاس ونص ديال الماء وجوج كيسان ديال الطحين. نخلط مزيان ونخلي تخمر. هاد المرحلة الاولى كتعجبني، العجينة السحريه هي هذه، كتجي ساهله ما كديش الوقت بزاف للدليك. صافي، كتخليها تخمر، كتمشي طيبي الحشوه باش تعمري الخبيزات. ملي كتخمر صافي كتعاودي تجمعيها، تعجنيها، تزيدي الطحين، كتجي ساهله. نغطيها نخليها تخمر. خليت الخميره ديال العجينة ديال الخبيزات كتخمر. غندير زبيب، نخليها عاوتاني طيب على خاطر، ولا درت شوية في الزيت، درت شوية في الزيت ملي رديت الطاجين يطيب. دابا اللحم راه طاب، طاب واحد شوية. دابا نسلق واحد شوية البرقوق، عاد نديرو معاه حتى هو يزيد يكمل طيابو مع الطاجين. صافي، خليت العجينة خمرت، درت واحد المعلقة ديال الزيت وندير الملحة. صافي، نخلط، نجيب الطحين مغربل ونجمع العجينتي، كتولي مجموعة مزيان، شوية ماشي خفيفة ماشي قاصحة، لكن جارية بزاف كتجي شوية معذبة في التشكال. الا بغيتو ديروا خبيزات ولا باكيت ولا اي حاجة، المهم نفس الطريقة ديال العجينة، اي خبيزات معمرين. نعجن وشوفوا شنو ندير. صافي، دابا نحيدو من هاد ال moule باش نعرف نجمع مزيان. كيعذب شوية هاد الكاس، هاد الطاس ولا داير بحال شي غراف، كيجيش العجينة فيه مرتاحة. صافي، نجمع العجينة مزيان. دابا غنقسمها باش كتجيني ساهله. نجمعها ونخليها ترتاح واحد شوية، ضروري من الراحة باش كتجي سهلة تلقوها. صافي، نحيد هادي نحطها هنا ونطلق هذه هي الاولى، نطلقها رقيقه. صافي، طلقتها. غنجيب هاد الطريق اللي قطعت قد البلاطه، صافي نخليها ونطلق هادي. دابا غنعمر هاد الخبيزه هادي، ندير شوية ديال الزيتون اخضر، ودرت واحد الطاوه ديال الطون. كنجيب هذا الفرماج المربع ولا الفرماج ديال البيتزات اللي بغيتو. ندير غير 4. صافي كنجيب هاد العجينة باش نحطها فوق منها، نحاول نزير مزيان من الجنب، نبركلها مزيان باش ما تحلش. صافي كنزير مزيان ونزيد نطلقها شوية باش تجي بعضياتها بحال الفوق بحال التحت. كنزير من الجناب. صافي دابا غنجيب الصفر بيضة باش ندهنها. صافي ندهنها بالصفر ديال البيض ودرت شوية ديال الخل، ولا ديروا الحليب ولا ديروا مرة كندير مرة الخل مرة الحليب مرة اللي بغيتو. المهم كيجي اللون زوين مذهب. صافي كنجيب هاد القطعة ديال الشباكيه نقطعها في الوسط. شنو بغيتو تخليوها خبزه صحيحه لما تقطعوها، انا ما كنقطعهاش في الطرف، كندير نزوقها، كنقطع واحد باش ملي كطيب كتجي ساهله باش تقصر. صافي كنزوقها بشوية ديال الجنجلان. صافي شعلت الفران سخون. نشارك معكم واحد البطاطا، ولكن ما بينتهاش من الاول حتى الاخر، درتها على غفلة. هاد البطاطا كنوجدها دائما لخويا ملي كيجي عندي، ملي عيط ليا قال لي انا جاي ضروري هاد البطاطا، خصني ضروري نوجدها، ما يمكنش يجي عندي وما ياكلش هاد البطاطا، كتجي خطيرة، هو كيموت عليها. مع تشوفوني وجدت هاد البطاطا عرفوا راه خويا عندي في الدار. صاب مع هاد الخبيزات ديال الزرع والعصير، هاد العصير شاركته معكم قبل رمضان ديال خيزو الزبيب والتفاح. يلا خبزه خرجتها من الفران، ها هي طابت. دابا نقطعها نتبع هاد الحاشيات. نديرها في الطبسيل. بريريد ديال اتاي كيجي واعر مع بريريد ديال اتاي. يلا نقطعوها نعدلوها في الطبسيل. يلا نخليكم باش نتلاقاو في الاخر تشوفي الطويبله كي غتجي. السلام عليكم، تهلاو في راسكم، bye bye. نشارك معكم شنو وجدت في الطابله في الاخر.